السلام عليكم متابعينا الكرام. اليوم عندي فقرة كلش حلوة، هي فقرة تحدي لو خيروك مع حسين عادل عاتي. اللي يحب يتابعه خليه يشترك وياه ويشغل جرس الاشعارات، وهم يخلي يشترك وياي، وان شاء الله يعجبكم مقاطع ينزلهن. تحياتنا إله وإلكم، وتعالوا خلينا نشوف سوا شنو التحديات اللي طيتهن إله. وهسه تعالوا خلينا نشوف التحدي الأول من حسين الراقي، يقول: لو خيروك تطفر على بيت جيرانكم ما تعرفهم، لو تصيح بالشارع بصوت عالي انا احب الجريدية يبوي. تعال خلينا نشوف ايش راح يسوي. احب الجريدية. طبعا انت بطل. تعالوا خلينا نشوف التحدي الثاني من حسين الراقي، تقدر عليه ولا لا؟ يقول: لو خيرك تضرب ابوك راشدي قوي هيك تطقه، مو لو طق بيضة على جاهل بالشارع تكضها وتطقها عليه. تعال خلينا نشوف شلون راح تسوي هذا التحدي، تعالوا ويانا. الراقي، تحية لكم وللبصرة. هذا التحدي الثاني وانت نجحت بيه بطل. تعالوا خلينا نشوف التحدي الثالث، تقدر عليه لو لا؟ لو خيروك تكسر شمعة براسك ايش كذا طم طم، لو تكلكل بالطوبة 20 مرة. خلينا نشوف ايش راح يسوي، تعالوا ويانا.